المرأة البحرينية من مرحلة التمكين إلى مرحلة التقدم وأضفت سعادتها أن الحكومة بقيادة سمو ولي العهد رئيس مجلس الوزراء ساهمت في استدامة عطاء المرأة البحرينية المؤثر في التنمية الوطنية تحظى المرأة البحرينية في مملكة البحرين بتشجيع وبدعم لا محدود من لدى حضرت صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى آل خليفة ملك البلاد المعظم حفظه الله ورعا حيث عملت المملكة وفقا للرؤى الملكية السامية على تعزيز دور المرأة البحرينية رفع مكانتها في المجتمع كشريك أساسي ومساهم في تحقيق التنمية الشاملة وتمكينها سياسيا واقتصاديا واجتماعيا تحظى المرأة البحرينية بالدعم والرعاية الكاملين من صاحبة السمو الملكي الأميرة السبيكة بن تبراهيم آل خليفة قرينة عاهل البلاد المعظم رئيسة المجلس الأعلى للمرأة حفظه الله الأمر الذي ساهم في تعزيز مكانة المرأة البحرينية على كافة الأصعدة لتكون في أرفع المناصب محليا وإقليميا وعالميا عمل المجلس الأعلى للمرأة على انتقال المرأة من مرحلة التمكين إلى مرحلة التقدم جهود الحكومة برئاسة سمو صاحب السمو الملكي الأمير سلمان بن حمد آل خليفة ولي العهد رئيس مجلس الوزراء حفظه الله ساهمت في الحفاظ على العديد من مكتسبات المرأة البحرينية واستدامت عطائها المؤثر في التنمية الوطنية من خلال دمج احتياجات المرأة في الخطط الحكومية وتمكين أيضا المرأة البحرينية من تسجيل مساهمات بارزة في العديد من مجالات العمل وتعزيز الجهود الوطنية للنهوض بالمرأة البحرينية وبناء قدراتها وتشجيع جهودها ومساندتها لتساهم في نهضة وطنها وازدهارها يمثل يوم المرأة البحرينية في الأول من ديسمبر من كل عام مناسبة وطنية نفتخر ونعتز فيها بمسيرة عطاء المرأة وتقدمها في جميع المجالات وتأتي إنجازات المرأة البحرينية استكمال لما تحقق في ظل المسيرة التنموية الشاملة قبل 25 عام من تولي حضرة صاحب الجلال الملك حمد بن عيسى آل خليفة ملك البلاد المعظم حفظه الله ورعاه لمقاليد الحكم وبهاي المناسبة الوطنية المجيدة يشرفني أن أرفع باسمي وباسم كافة منتسبي ومنتسبات وزارة الصحة أسمى آيات التهاني والعرفان والامتنان للرعاية والاهتمام اللامحدود اللي تحظى بالمرأة البحرينية في ظل الدعم الكبير اللي يولي حضرة صاحب الجلالة ملك البلاد المعظم حفظه الله ورعاه للمرأة البحرينية مثمنين هاي الثقة الملكية السامية لجلالة حفظه الله ورعاه بطاقة المرأة ودورها المؤثر في دفع عجلة التنمية الشاملة في هذا الوطن الغالي ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر